لي زامي، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هاد لا فيديو. الوغ اليوم غادي نهضر لكم على التجربه ديالي اللي دوزت بوغ لا فيزيت ميديكال عين برجه. كيفاش دازت لا جورني، شنو هما لي دوكيومون اللي خداو منا، كيفاش دازت لا فيزيت ميديكال. المهم غادي نهضر لكم على لا جورني كامله كيفاش دازت. الوغ اول حاجه هي حاولوا تكونوا النهار ديال الغونديفو شويه بكري تماياك، حيت صافي 8 كيبداو يعيطوا بلا ليست، وفاش ما كيلقاوش شي واحد صافي كيكون تعطل ولا شي حاجه، كيخليو حتى كيدوزوا الناس كاملين عاد باش كيدوزوه. الوغ من الاحسن تكونوا تماياك شويه بكري، وفاش كتسمعوا سميتكم عيطوا ليكم كتدخلوا، كتمشيو عند واحد السيكوريتي تمايا كياخد منكم بياس ديدونتيتي باش كيتاكد من هذاك لا بيرسون، وتياخد منكم التليفون، واللي عندها شي صاك كبير كياخدو حتى هو حيتاش انتردي يدخلوا لداخل. الوغ كيعطيكم واحد البادج وكيديكم واحد السيكوريتي اخر لواحد الباتيمون تماياك، اللي تماك فريمون تسنينا بزاف. تا هما بداو كيعيطوا لنا بلا ليست باش كيتريطيو معاكم هاد لو دوسي. هاد لو دوسي خاصو يكون كومبلي، سينو راه غادي يبداو يصيفطوا لكم مايل يقولوا لكم كوم كوا راه ناقصينكم لي دوكيومون. من الاحسن خاصو يكون عندكم الدوسي كومبلي واموركم كامله. هي هذيك مهم. لو دوسي شنو كيكون فيه؟ اول حاجه كيكون فيه لو فورمولير اللي كنديروه كنعمروه في لو سيت فيزا ماروك مع الغيسيبيسي، ماشي كنامبريميوه عاد باش كنعمروه بستيلو، نو. كنعمروه في هذاك لو سيت عاد كنامبريميوه كنخرجوا مع الغيسيبيسي. مهم لو توتال ديال هاد الوراق فيهم شي 3 ديال لي باج. تنديروا 3 ديال لي فوتو ديال الفيزا ولوريجينال ديال الباسبور، وكنديروا له فوتوكوبي ديال 5 بروميير باج، زائد فوتوكوبي ديال شي فيزا الا عندكم في هذاك الباسبور، ولا اللي عندها شي باسبور قديم حتى هو كدير له فوتوكوبي. ولو كوريي ديال لا في فافورابل حتى هو فوتوكوبي. ماشي ضروري خاص لوريجينال، غير الفوتوكوبي. الكونجوان ديالكم غيسكانيه ويصيفطوا ليكم كتخرجوه. بلوس ليفغي د فامي بور الناس اللي زعما عندهم لي زونفون، ضروري خاص ليفغي د فامي. اللي ما عندهمش لي زونفون ماشي اوبليغاتوار. كوبي انتغرال عرب اي اون فرونسي. كاينين شي وحدين هاد النسخه الكامله كيمشيو يديروها بالعربيه وعاد كيمشيو يديروا لها لا تراديكسيون. نون، في المقاطعه ديالكم قولوا لهم باللي يديروها لكم عربيه وفرنسي راه كيديروها ليكم، وعافاكم انتبهوا لهاد المساله. في هذيك النسخه الكامله في الهامش قولوا لهم يديروا لكم باللي راكم متزوج بفلان. هذه راه كيردوا عليها شحال من واحد، زعما كنعطى لهم نسخه كامله ما فيهاش في الهامش بلي راه متزوج، راه صيفطوا له ميل وقالوا لكم كوا راه خاصك هاد الورقه هادي اجي جيبها لينا. المهم هذه ضروريه خاصها تكون في الهامش. بلوس لاك دو مارياج بالعربيه والفوتوكوبي ديالو ولا تراديكسيون ديال لاك دو مارياج وفوتوكوبي ديالو. بالنسبه لا تراديكسيون ديال لاك دو مارياج حتى هي خاصها تكون قل من 3 موا. هذيك لا تراديكسيون خاصها تكون قل من 3 موا. كاينين شي وحدين اللي عطاو لهم زعما قديمه. الصراحه حتى انا كنت يصحاب لي بلي لا تراديكسيون راه فالابل توجور، ما كتموتش لا تراديكسيون. مي زعما راه كانوا صيفطوا للناس بلي راه كوم كوا بلي لا تراديكسيون خاصهم قل من 3 شهور. هذه بالتجربه نيت الشخصيه ديالي. شت انا دي زامي نيت ديمايل صيفطاتو لهم لوفي كوم كوا راه خاصهم لا تراديكسيون قل من 3 شهور.
بنادم نيت ما خاسر والو يدير لا تراديكسيون جديده. ولا كارت لا كارت دو سيجور ديال الكونجوان ديالكم غا جوج ديال لي فوتوكوبي. سي بون، هذا هو الدوسي. و بور لي فام اونسانت خاصهم هذاك الدوسي ميديكال، ولا جون اونديكابي تا هما خاصهم الدوسي ميديكال. وفحال اللي عنده شي مالادي كرونيك ولا راه حتى هو راه خاصهم الدوسي ميديكال. وبالنسبه لي زونفون مينور تا هما كيطلبوا لهم الكارني دو فاكسان. المهم هذا هو الدوسي اللي تريطاو معانا، هذا الشيء اللي طلبوا لينا. من بعد مشينا باش ندوزو لا فيزيت ميديكال. المهم اش درنا في هذيك لا فيزيت، شافوا لينا البوا، لا تاي، لا طونسيون، داروا لنا لا فيزيت ديال العينين، شافوا لنا الدقات ديال القلب، والراديو ديال الصدر. وبالنسبه لي فام اونسانت راه خاصكم تقولوا لهم بلي راكم حاملات باش ما ديروش الراديو الصدر، حيت راه ما مزيانش كيشوه الجنين. خاصكم تقولوها ليهم تماياك. سي بون، هادشي اللي درنا في لا فيزيت. من بعد صافي كنمشيو عاوتاني لهاديك الباتيمون اللي فاش تريتينا الدوسي. كيجيو عاوتاني كيبقاو كيعيطوا بلا ليست، وكيعطيوكم واحد الوراق باش تخلصوا فيها فاكاج، وواحد الورقه ديال الرونديفو ديال التيليس. كان عندنا حنا الرونديفو ديال التيليس ابري 2 جور ديال هذاك الرونديفو ديال لوفي. موراه ب2 جور دوزنا التيليس. وبالنسبه للخلاص ديال وفاكاج حاولوا تخلصوا في نفس النهار، حيت راه قل من 72 ساعه خاصكم تخلصوا. حاولوا تخلصوا في نفس النهار باش تكونوا نيت. راه كاينه غا وفاكاج غا تمايا حدا لوفي باش تكونوا مريقلين اموركم. سي بون، هادشي اللي درنا. تالس ابري 2 جور مشينا تماياك خلصنا بداو كي عطيناهم هذاك الدوسي اللي عطاونا فلوفي. كيعطيونا واحد لونفلوب بيض مسدود. كاينين شي بنات مشاو حلوا هذاك لونفلوب وعاقوا بيهم، ردوهم حتى لوفي. انتردي تمشيو تحلوا هذاك لونفلوب، عطاوه لكم مسدود خليوه مسدود، ما تحلوش. مشينا تماياك عطينا لهم هذاك لونفلوب اللي عطاونا فلوفي. عطينا لهم شافوا معنا هذاك الفورمولير نيت اللي دينا في فلوفي تا هو ديناه ليهم. وفي هذاك السيغي ديال هذاك الفورمولير حاولوا تشوفوا، حاولوا خاصها تكون سجي ضروريه، خاصها تكون في هذاك السيغي ديال الفورمولير، خاصها تكون سجي على حساب كازابلانكا. هذه راه ضروريه حتى هي ردوا الناس عليها. وصافي من بعد كنمشيو لواحد البلاصه لاكاس باش كنخلصوا لي فري ديال الفيزا. من بعد كنمشيو كيصورونا التصاور ديال الفيزا. واخا ديت لهم التصويره وداك الشيء كيعاودوا يصوروا تماياك وكياخذوا لنا لي زومبرانت. صافي وكتسناو حتى يعيطوا لكم تاخذوا الباسبور ديالكم، كتاخذوه من لوفي. مهم هادشي اللي درنا تماياك في لا فيزيت ميديكال والتيليز. الا عندكم شي تساؤلات ولا شي حاجه سولوني، غادي نجاوب على جميع الاسئله ان شاء الله. وتابوناو عندي وديروا جيم باش يوصلكم، وديروا فعلوا الجرس باش يوصلكم كاع الجديد ديالي. كنتمنى لكم كل التوفيق ان شاء الله، والله يسهل على الجميع يا ربي. كل شيء غادي يدوز ان شاء الله مزيان، وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله.